لناسنا والعمد الكبار وشبابنا. قبيل المولى ليه حلل المقسة يا جابنا، ما بريعنا الغدر كرمة ونظيف تيرابنا، وعزازا نسخة بروحنا ونبر مشنابنا. مشاهد مراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب، رمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير، وينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة جديدة من أمراء البادية في حضر الضيوف أخوان عزيزين وغوالي، الشاعر الشاب الزول المطولين منه جدا أخونا علي بلة الشوالي، وأخونا الشاعر المغداد حسين. حبابكم في أمراء البادية، وحباب المشاهد الكريم أينما كان. حبابك يا الشوالي. حبابك يا محمد طيب، وحباب مشاهدي برنامج أمراء البادية، وكل سنة وأنتم طيبين، وإن شاء الله يعني نقدم ما يرضي ذوقكم وذوق متتبعي البرنامج، يعني إن شاء الله في كل مكان. وحبابك المغداد. حبابك يا أستاذنا وشاعرنا الله يديك العافية طيب بابكر الكباشي، وحباب متابعي برنامج أمراء البادية داخل وخارج أرض الوطن الحبيب. الله يديك العافية، ورمضان كريم عليكم، تصوموا وتفطروا على خير، وإن شاء الله نقدم حاجة تنال رضاكم. الله يديك العافية. وحقيقة يعني أمراء البادية في حضرة المغداد وفي حضرة علي بلة الشوالي، المشاهد حيستمتع بحلقة جميلة في أمراء البادية. ويا الشوالي الناس كلهم في الساحة بيسألوا عنك، وينك وين مكانك وين جديدك وفنك، حروفك في النميم فد مرة ما خزلنك أستاذ بشهادة رباب لبيب ومحنك. حبابك الشوالي يا أخي، حبابك والله. الله يديك العافية. الخوة اللي بيقابلك في النهاية ندمها ما تسعاها، واحسن من وجودها عدمها. الله يحسن. لقمتك مكتوبة عند رب العباد وقسمها، ما تخش في التجارة اللي انت ما بتفهمها. والله ما تخش. ما تخاوي اللي بيقابلك بوش ضحاك وترجع لرفاقتك ويطعنك بقفاك. ايوه والله. عيش بقناعة، شوف لك كم بشر زلاك، وعيش بقناعة، شوف لك كم بشر زلاك، وموت جيعان خير لك من فلان اداك. يا سلام. ما تخاوي اللي بيقول سويت فلان ما سوى، ولا تخاوي البريد كتر الكلام والعوة. اي والله. باري الوجه بالصلاة والنوافل ضوى روحك وروحه في الحرات بيكون نسوى. يا سلام. ابشر بالخير والله. ابشر. رفاقة المصلحة يباروك شمال ويمين، ومن تحتاج بتعرف انهم تافهين. اي والله. في زمن الجفا وقسوة صحاب واحدين بتلقى رجال تلوب لحضرتك واقفين. يا سلام. قدر ما يبقى خيلك في المفازات جامح، بتلقى اللي بيشبهك عزه وطباع وملامح. ايوه والله. عشان تسعى الرجال في الدنيا عيش متسامح، الموت موجه دايما في انتظارك طامح. ايوه. المال يوم يعزك ومره مره يذلك. أيوة. وبالك راحته في طاحة الله بتعدلك. ايوه. قلبك صونه بالايمان واملم حلك، وابليس انت بحتها والدبو يفضلك. الله يفضلك. الخلف التاش الريال شد حيلك. ايوه صح. واصبر يوم تبق نيران هدفك سيلك. ايوه. العز في النفوس غير المكارم ديلك، والشيل كله راحل لا يغلبك شيلك. يا سلام. مهما يطل بعادك فيها شد لرحيلك، الموت إن عفاك الليلة بكرة بشيلك. لا كلام. عيش بقليلتك إن داير العبوس تمشيلك، وما توكل همومك زول والله وكيلك. يا سلام. عفيف الذمة نفسه من الأذى بطلعها. أي. واللي بيتباهى بالمال يابسي ما مملحها. الله يابسي. أحذر يا أخي نار الفتنة ما تولحها، ما كل الدروب العترة بتصلحها، ما كل الدروب العترة بتصلحها. والله ما كل الدروب العترة بتصلحها. ويا مغداد أخوك بيقول لك حباب شيخ القصيدة ديما طايل باعه، حباب المن خلق سمحي وحميد طباعه، جليس المح عنا السامة كلب الراع، أخوك تبقى له زي نفسه العزيز وضراعه. سلام. أبشر والله. الله يديك العافية. حبابك الطيب. نقول ظرف الدنيا. أيه. والهم النزل فيك توفنا ما بهددنا يا ود اللي بفقد ظروفنا. ايوه والله. نعافر فيها ما استسلمنا ورفعنا كفوفنا، نقع ونقوم غير الله زول ما بشوفنا. الله غير الله زول ما بشوفنا. مهما تهز الدنيا ساعدنا وتنوي تلاف وما بننزل لمخلوق زل النفس. بنخافوا. بنخاف. وحات ما حوجنا غط لإخلاف شراب الموية من نيد الرجال بنعاف. أي حرام. وقدر ما الدنيا فوق هلف المحن تدلينا ما بتغبرنا بل بالعكس تجلينا. أي. متينا سواعدنا شيل الحمل ما بلينا ما بننزل لغير الله مهما بلينا. أبشر. أبشر قوي. عشنا أيام خوالي فيها شقينا وإذا عسرنا لا هدت حيل صبرنا ولا الحمل كسرنا. أي. نلاقي ظروفنا رغم شقاها ما تأثرنا تنقطع عيدنا كان لي راجل عصرنا. أبشر والله. أبشر. نعيش فيك بعزة لغير الله ما بنتوسل. أي صح. تدق ظهرنا نضحك لك كدي ونتبسل. يا سلام. تسل بسرانا نجود بأعضانا ما بنتفسل ماك عارفانا ننصع تبري حين نتغسل. يا سلام ماك عارفانا ننصع تبري حين نتغسل. كثير طاب لي جرحا. أي. بخيط صبر واكيل عشت ايام شداد الا الوجع خافيله. خافيله والله. قدر ما الدنيا تجمع في المصاب تكيله ما فيها حر من جرح الاخو الوافيله. والله ما في. حقيقة الدنيا مدرسة وفيها يتعلمنا انه نعز الرفيق بسره ما تكلمنا. اي صح. يا ما سمعنا فيها الجارحة وتبلمنا يا ما ضحكنا ضحكة وبعدها تألمنا. والله مشكلة. قدر ما الدنيا فوق هرف المحن تدلينا ما بتغبرنا بل بالعكس تجلينا. ايوه الحين. فدي الدنيا. فعندنا جرعة وعي بسيطة كده قبل نخش في الحاجات الثانية. أي. نقول ما تعاير رفيقك. أي. بقبيلته ونسبه ما تعقر في القفا وتقصد تفشل حسب. أي صح. ترى العز في النفوس ما كل زول اكتسبوا يا ما جات مواقف فيها أولاد قبائل رسبوا. أي والله. العز في النفوس مودة بقبيلة وديرة ما تدعالى بين احنا وتسيها نصيرة. أي والله. معروف التواضع لبلوغ الغمم تاشيرة والحر ده حر وين ما يمشي بيترك سيرة. أيوة. طبعا. اتعلمنا في الدنيا الملاني هوايل نسوي الخير وما نبر الدنيا المو خايل. ما بتغرنا الدنيا ونعيم الزايل ونحن بواتنا في الحوبات بيساوي قبايل. حقيقي. ما الدنيا درسها كل يوم بتغير وما لافكارنا في حاجات كذب تتحير. نحن دنيا ما تنغش مرنا مسير نعيش بعزة والله عليه خلايق خير. طبعا. حملك كان جبل ما تشيل له همسر دبله والبجفاك خير تختاه ما تعاتبه. قالوها كبار قالوا الرفيق حاسب له مرمي المولى برميك عن التقليد. صح. شوال. اختار أي. صديقك في العلن بيختبره لكن في الخفا. أي. يختار صديقك في العلن ويختبره لكن في الخفا. أصل الصداقات ما بتدوم غير ناس تصونها وتعرفها. سلام. ما تصادق اللي بيكذب عليك عنك حقيقته يزيفها وما تصادق اللي بيديك كلام ويرجع يطعنك بالقفا. والله ما تصادق. أقرب صديق ممكن يخون عادي ويبادرك بالجفا ويتوقع الخذلان دوام نادر يدوم لك الوفا. يا سلام. سلام. كم زول عشان مصلحته جاك فيك المحاسن والصفا وقال لك بفديك بدماي كم غنوة ليك قال ألفا. دخلت بيتك سيد مكان مكنت لا من اكتفى لكنه ساعة احتجت يوم يتغاب فيك المعرفة. في البخاويك شان قروش قاصد مصالحه جازفة محتاج قروشك لغرض وأهدافه ما ظن تكشفها. يسحب على حسك رصيد لا من خزاينك ينشفها ويبراك بعد ذاك بالسلام كل المواعيد يخلفها. يا سلام. لكن تأكد يا شفيف في يوم ضغوطه مكثفة حتلقى فيه وسط الزحام صنديد همومك يوقفها. حتلقى راجل ود بلد يديك عمره وما كفى وحتلقى قلبك يا بطل من غير حواجز اصطفى. يا هو الرفيق ود اللصول بالعز عيونك يستفى. في الظلمة تلقاه الشعاع في الوحكة تلقاه الشفا. في الصيف غمامة وظلمة جيل في الشات يبقى لك دفا. أملا بإيدك وعز صاح في الخوة نفسك كلفها وخليك زي شمس الصباح يوم تشرق الناس تعرفها. أذكر صديقك في البطاح عرف محاسنه وصنفه والخوة يا صاح. في السلاح لو لاقت إنسان بعرفه والخوة يا صاح. في السلاح لو لاقت إنسان بعرفه. يا أخي والله هو نصك ده اللي زول اللي بيعرفه من هنا ولا قدام من بقى قاعد نعوي ما بنعوي. يا أخي الله يجزاك خير. الله يديك العافية. وندمان اللي بدور في الفاني جاه عمار عطر الموت وعقلك شبع استغفار. ما ترابع اللي بذمك والدني البوبار والمال غيمة بتروح والزمن دوار. مغداد هنسمع شنو؟ نسمع فخر. تحية عبرك وعبر. برنامج أمراء البادية للوالد العزيز، له التحية ربنا والتقدير يمده يا أخي. بالصحة والعافية. الله يديك الله يحييه. فأنا بقول له جودك فطرة، كرم الرجال ما بهرك، قلبك صبة ما فيش ود مقنع دهرك، ايوه صح. معدنك فولاذ الزمن ما صهرك، وأسفايا كان ما تنسل من ظهرك، منسول عز ود اشراف نسيلهم فاخر، ما شاب عوج مضيوم وقرقر ساخر، ايوه والله. ابوي العقل بحكم المراجل زاخر، ما الدنيا ما غشاب وقنا بفاخر، يا سلام. عز في عز ينحدر نسب العزيز الغالي، نسبا صافي لا الطيار بمش متوالي، يا سلام. يوم هرج القربين يوم الرجال بيتبالي، فالك نصرة المظلوم وضربك صالي، يا سلام. سيف نصرة والزمن للشدايد سرتك، هجام وعرد ولا بالمحن ما فرتك، سعدتك في امان لا من تقابل درتك، لا الليلة ما فيش ود مقنع خرتك، يا سلام. شجاعا قلبك بفعل البسالة مشيد الحق، بتقولوا بسلطة ومحال تتحيد، فالك نصر دايما وفال عدوك مقيد، في خشم التراب اللي قال عليك بالسيد. نرجع للفخر بجهة ثانية. ايوه. ونقول غريقة بحورنا. أيوة. كضب اللي بيقول نتحدد، ثابت افعالنا مهما طال الزمان وتجدد. ايوه. من فينا لا تحصى ولا بتتعدد، بنزيل العوج وفوق العديل نتمدد. ايوه والله. نتمدد فوق عديلنا ودرب العوج نبراه، نحن عقولنا درب التقى والصلاح خبراه. ايوه الحين. قول لجاهل التاريخ وعندنا تختراه، عزا نهولنا حق الناس جميع تقراه. يا سلام. أهل اللي بيدخلوا العركة وبيواجهوا الموت، وأهل الحكمة ليحل المصاعب يوت، ايوه. أهل الشات شين الفعايل شوت، كم لله فيها زايل سووا الفوت. ايوه الحين. أهل الطامة والبحر بسيول دافرة، وأهل الفزعة في الحوبات وطوع النافرة، ايوه. أهل الفيلم حاص موكب خيولهن دافرة، من جعفر الطيار ويحسب نسبنا جعافرة. يا سلام. سلام. الله يديك العافية يا أخي. تحية لك وتحية لأهلك وعزك يا أخي، وتحية لكل سوداننا ووطننا الحبيب. ويا الشوالي أخونا الشاعر الأستاذ الكبير عبد الله والدبريس، هو زولك وأخوك ورفيقك وصاحبك، وليك التحية من خلال أمراء البادية. له التحية. وأنا وياك وهو تلاقينا في الخلا كثير وفي الصحراء كثير، وبعرف تماما انه في مجادعه بينك وبين عبد الله والددريس، وعبد الله والددريس زول اخوك وزول رفيقك وزول قعداتك وونساتك. المجادعه اللي بينك وبين والددريس بتقول شنو؟ والله التحية لشيخنا واستاذنا عبد الله والددريس. وفي فترة كان يعني طول غيابه من الساحة ومننا يعني. ورسلت له قلت له ليك ايام دواوين الشعر جا فيها لا طليت ولاك عارف النشاز اللي فيها. حروف ما بقت توب الغزل كافيها غير نظمك بشوف بحر القصيد نافيها. يا سلام. قال لي اهدافي وحسايسي من زمان خافيها كونها تنسى يا تنجح امل مو فيها. الخفت السبايك ورجحت صافيها ريت الهولي فوق ناسا كتار كافيها. قلت له غرام المنة هجراس المخاطر دقت. بقى يتورني للزان وكبدين شقت. رغم انه المسافة اللي بيننا ما بتتهقد عازم رحله لديارهم بقت ما نقت. الله يعافيك. قال عبد الله يا الشوالي روسنا للصعاب اتوقت ملاها سماح فلاني في العجن ما بقت. والله في العجن ما بقت. العشاك عظمت لسماحة لقماحه ولقت بيننا وبينها عقبات والسماء مجقت. والله السماء مجقت. قلت له يا عبد الله قلبي بالمآسي ملان سبب العالي غدر وللسفيه ما لان. ما لان. المنتب اهله بحفظوا القران بريد بتقوى مو زي ريد بسينة زمان. قال لي قدر ما اقول لقيت من خوف عيون هنا مان تاني تفازعين وتحاوشني كمان. يا سلام. قتال حرب البسوس وتقلع القيمان اسهل لي على شواقا بقت كيمان. قلت له طريق الرضا يا عبد الله لو كن سالكو صريح الوجع في ليل وعواتي مسالكو. مهما تبقى ذو هيبة وغرارك مالكو بخلنك تضوق وجع الغرام ومهالكو. ايوه والله. قال عبد الله الصبا والجمال في الكون جميع ممالكو حاوياه السناه الليل بنوير حالكو. قلبي عليه تعب حظه ورامه الهالكو جداله الجفا وفتق المطول مالكو. قلت له مقدم شكوتي ورافع اللدين متضرع وداعي المولى مظلوم بأدب متورع. فلان المنة الريد والدلال متفرع بقى التفتيل في الجفا والعناد وتشرع. قال لي هوابة الجزو الفوق مشرعة بتكرع بسقيها اللي بيقوم بعد الدرت متزرع. الله يجزيك. الحاكم الفراسة وبالوغار متدرع يلين اللاقته ويتقى الخطى المتسرع. الله يلين اللاقته. كنت له حنينين ليها داخره ولخلافة جحدته، بنيت له بيوت سعادتي وفوق جدارها نحته. صميم قولي وغنايا من دواخلي بحته، بكتب لها مخلص لا ازدريت لا شحته. يا سلام والله يا حبيبي. قال عبد الله موضوعا صعب تجميده واصعب فته، من المنه نظر الناس علي لفته. حد ما لقيت لي مندوب النجيد ووفدته، يجي مكسوف ومكسورا كأنه كفته. يا سلام. قلت له أنيني الكاتم وشواقي اللبت ما تبارح، كل أسبابي ريتها وشوق عيونها الجارح. على مر السنين والهان في الهم سارح، بقت للوجع في قلبي ومشاعري ومداخلي مسارح. عبد الله قال زولا تهت في صورة خياله البارح، تتعمق معايا وصاف ناظم وشارح. بارز المعركة وصايل السدار المارح، أسهل لي علي صدف البترمي الجارح. الله يسهل. قلت له مهما تكسى تبعد ومن دياري تغادر، برجع إيابها فوق جمر ملهيب الهادر. ستريدي المكملة بالعفاف متبادر، هادية وطيبة جدا وست جمال النادر. الله هادية وطيبة جدا وست جمال النادر. قال عبد الله لتيبة المنصح الجاهل ودين حادر، فايتاهم بعيد ومسويالها نوادر. الله مسوياها. عليها جري المتقل وسلطة المو قادر، جربته معايا مجربينه كوادر. والله مشكلة. قلت له ود ادريس غنانا اللي كان زماننا في خربه، وينو الليلة في حضرة عيونها خربه. الله يخربه. غوامها وضيبينا وهمسها البس هربه، كان حاولت اوصف لك جمالها بخربه. يا سلام يا أخي. قال الحاوي الجمال في الكون صباحه وغربه، ضعن وتعدى لكن من درج بيدربه. كان عادوا زمن الزير وهتلر وحربه، ما بيشغلني من ريد الجموع في زربه. يا سلام. قلت له بداية عهدي في دروب الهوى الجنني ليم هذا قصة، لكن ذكرها مواصلني. عشقي من زمان باريته ما مكنني، بطوف بخيالي وارجع من جديد وبغني. قال عبد الله العرجون وتفاح الترى المتحني، امس لاقيته عابر صدفه مو متعني. صبري سيدو كان خالف الحكار ومغني، خلاه معاه زي سعر الجنيه مدني. الله يعاد كمل صبرك. ماشي ليه يا اخي التحيه لك اخونا الشوالي، والتحيه لاخونا ود ادريس. الله يكرمك. والله يا اخي لما تبقى في مجادعه بين اخوان بعيدا عن منو طعم الكلام وحالاته بيجي في الكلام. لك التحيه والتحيه لود ادريس ويا المغداد. بيقول لك كرد الشمال التاجر ورص فوايده، والله صبيط نخل مروي المحنة جرايده، رخن همش الجيل القديم ونلايده مو معشمنا، لكن برضه قلبنا رايده. يا سلام. تقال خطواته ميل في مشيها تكوش. وعندها هيبة الغايد المهدد بوش. الماء حامد بالمداين دارسة ما كنتوش، من أرض الشمال معقل حضارة كوش. يا سلام. فوق سابع المستحيلات، وظن حقيقا خسف الغمر يوم شلعت عيونها بريقة. الهالك الفؤاد وقاجة داخله حريقة، من أرض الشمال معقل حضارة عريقة. سمحة وفيك سمحات الخصال اجتمعن وما بيفنك حروف غفيتنا مهما لمعت. مهما لمعت. وحات بيننا يا الأمرك ناهي طاعة، وسمعا غيابك وهجرك أسباب عيوننا الدمعا. أي بالحق. عينيك برق القبل الفج سحابه وشلع. وفيك شبه الشاف له حركة ناس وقام يتخلع. يا ريت فيك بلاوي الفوق وقت تقلع، رحماك به وعاشقا من جفاك تهلع. يا سلام. نقول حورية نزلت شان الخلق تهواها، من نكتفي ونقول سبحان من سواها. غير ما انه اسهلت عقل البيضاني طراها عانا محمد عان نظرة عينه ما اقواها. يا سلام. فنخش في نص ما بالحيل على الغزل ده، لكن نخش في نص في الغزل حزين شويه. يا ريدك اخترق العروق، نور بسمتك ضي البروق. قولي لي كيف درب المروق يا كنت في دنياي شروق. قولي لي كيف بعد الفراق ان شاء الله نلت الامنيات، وما تشيلي هم قلبي الجريح ودحته من دنياك ومات. انا اللي لزقيت ريدك من دماي وطبطبت في قلبك جراح حرماني ليه بعد الولف، لذة الحب المباح. كنت مؤمن بغرامك وكنت بيك دايما براهن. كنت صادق رغم جورك الا ريدك اضحى واهن. كنت مخلص له قلبك وكنت ليك بالود ببادر، والليله اسف يا اخ بقول لك اني من دنياك مغادر. الرسائل المني صادره ليك ما عادت تغرد، والقبيل اجبرني ريدك بتمنى لريدك يجرد. وزي ما بالمودة قبل هويتك ما هو هاين ليك ضيم ليك، بتمنى السعادة وفوقك الأفراح تخيم. تخيل. ودارك اللي كان ليا مليا الليلة شايفه غريب وجاي، وماني طايق يا حضورك وقلبي ذاته إن شاء الله طاير. ولو جيتي تسألي عن ديارك ولا قلبك ليها حنة، بتلقى أبسط زول بيجاوبك إنه زولك بدري جنة. كويس. قبل عنتر وعبلة قصة ماتت نارها حية، وماني آخر من يحب ولاني في الريد أول ضحية، وماني آخر من يحب ولاني في الريد أول ضحية. والله أكيد يا أخي، لكن أنت ممكن الشوالي، نحن ما دارين نسوقك على درب معين، لأنه أنا أعلم تماما إنه الشوالي زول موسوعة، محل ما تقبله بتلقى الشيء داير. نحن والله في أمراء البادية يفترض شهر كامل نسجل للشوالي، لأنه أول حاجة نحن بعد تعب حتى نلقاك ونقعد معاك في وطاة الله دارب لنا الخلق، تقول أصله كله من الله ما خلقك من هنا للحدود دي مسجلة لك، فنديك براحك نسمع شنو. والله يا أخي أهلي دول لازم أديهم حقهم، حبابك وحباب أهلك. أي حباب أهلك وهلنا كلنا يعني. يا سلام عليك يا أخي. ما تغشك نفوسنا الطيبة، ما تحقرنا. أيوة خير. أحسن لك تصاقر النار ولا تصاقرنا. أيوة والله. نفوسنا غنية مهما الدنيا دي داقرنا، كان لاقيتنا بتقول الكرم بيفقرنا. أيوة والله. الما بجينا تعبان نحن ما بنتعب له. أيوة. والما برد عليه تلفوننا ما بنضرب له. أيوة. البسعان عشان المال بنقطع حبله، واللي بيفزعنا يقروب نفزع ونركب له. أيوة والله. أبشر بالخير. حرم. ما بنتدنى لزول بقيت غارون. نموت بالجوع وما نشيل بالحرام ماعون. أيوة والله. نخاف الله لكن للخصيم طاعون، وفينا كرامة لا يوم الله ما بتكون. والله ما بتكون. نحن نفوسنا بالعزة، نحن نفوسنا في العزة المتين ما عطونا، بنسيد خانة وين ما فكروا يخطونا. أيوة. حتى اللي قالوا من درب العدل بيبطونا قالوا بس ما قدروا يتخطونا. أيوة والله. نحن الجاي من نسل المعزة فرعنا. أيوة. نحن الجاي من نسل المعزة فرعنا، بنقدي الفوسبات الصاقعة ما بتخلعنا. أيوة بالحيل. نحن شربنا من محن قدود وشبعنا، والزارعنا غير الله اللي يقلعنا. أيوة والله. نحن العزة تاريخنا وخيولنا العرض. أيوة. صغيرنا بيواجه الدوشكة وبياكل قرضه. أيوة. مرضان الكماي نحن العلاج ليه مرضه، نحن الأربعين اللي بيشبهونا انقرضوا. يا سلام. مهما تقول علينا الكلمة ما بتوفينا. أيوة. نحن الفينا من هيبة وشرف تكفينا. أيوة. قل للدار أوصاف المعزة الفينا، نحن مرضنا بالجود والله لا يشفينا. يا سلام. عربا عندهم سلطة ورئاسة وشورى، لا بهاب الخصيم لا بخافوا من كان الساحة جعطت ونعجف جينفورة صقر الجو بحب الأيام لا مقانع سترة ليه الضامر الرموشة مناجل إذاعة وفزعة ليه خبر الصحاري العاجل الخلص أنت يا عاشق بخدود نواجل وكان مقضوه قروشك ما تبقى راجل. سلام. حمل الممهولة في القدل وتمشي من الساندي وسياط سلطة زينا بالفرنسا وغاندي قول للعيب روح وقال رقبته معاندي ما بنتلاقى يوم روطة بشريط فنلندا. سلام سلام. المقداد نقول درب الخوة سالك ليه السخي وللغشيم وحال العم عزة واللبا يا محمد خال. مقياس الرجال مواقف والزمن سجال الخوف طبعا والبدعي كرم دجال. ايوه والله. كسب الخوة مو شيء كان بيسهل صرفه والحر دم من موقف قليل بتعرفه. تنغيب الرجال والعرق المخدر جرفه ما بخبره هنا في الواجب قدم ظرفه. الخوة النظيفة دائما بتلمع بارقة بها نفوسنا من دنس المجالس مارقة. قالها المولى مو بالبدع ومطارق اللخو بيشفع لك يوم تغرب شارقة. عند الخوة محل تقدير مكانها جليلة ما بتقبل تدنس ولا طبع رزيلة. عندي الخوة تتأسس بيوتها ظليلة تنداس عندي لكان فقدت غيمها ظليلة. عندي اخوان جرارك فوق عوج ما بدلوا طيبين عشرة وايضا حديثهم حلو. عندي اخوان بيسدوا الفرقة وين ما يحلوا والما عنده زيهن المحن بتزلوا. الله بتزلوا. ورفيقا مو ناعم جسيمه وحديثه مليا بفك الحوجه كان دعت الظروف بالدين. اي بالحيل. رفيقا بدر ساطع فوق للسريه مبين بحر ديم الهدر كيفه وسقاله ودين. يا النشم المشبع بالفراسه وشيك بتعز الخوه في النايبات ملغب كيك. شاهد ربي من خير الوفير يديك، ويجعل عيني في هالزايلة ما تبكيك. والله إن شاء الله يا صاحبي القوة، صاحبي الجود وطيب العود وتاج الخوة. يا سلام. صاحبي اللي عنده عندي معزة سكنت جوا حظ اللي عنده ضي صاحبي فرسة وبشاشة وقوة. يا سلام يا سلام. تحية لصاحبه والله. الناس ديل وعان عز المنقش رشم، وعان ناس ديل زي برق الهجايع كشم، ديل الدانا والتاج اللي بيلصف وشمه والما عنده زي ديل الاحتراف فيه شوالي. والله أنا في ذكرى الأخوان يعني، فما دائما الحياة ما بتدوم، وذكرني والله المقداد إن شاء الله عيوني ما تبكيك ولا شنو؟ يا النشم المشبع بالكراسة وشيك، بتعز الخوة في النايبات ملغى بكيك. شاهد ربي من خير الوفير يديك، ويجعل عيني في هالزايلة ما تبكيك. يا أخي والله إن شاء الله الله يديم الخوة بين الناس ويديم زي ما بيقولوا الأفراح يعني. أنا والله دار أسوقكم في نفس المنحنى ده، لكن في جانب شوية حزين ومظلم يعني. إحنا فقدنا في السنة اللي فاتت أخ وعزيز وجار وابن عم وكل الصفات زي ما بيقولوا الممكن تتقال فيه يعني. فربنا يرحمه ويرحم كل الناس اللي فقدناهم. أخونا علي آدم علي أبو الغالي ربنا يرحمه بالجنة إن شاء الله في الشهر الفضيل ده ويتقبله قبول حسن. وبقول بكتب بالدموع كلمات، وبرسم غافية بالدم، وبنحت في الصخور غنوات صريحة تكلم الأبكم. مشيت بالشوق سفر سنوات وطالت بي ليالي الغم، من يوم الحبيب ما مات كرهت الدنيا دار الهم. بحسم يومي بالساعات ولاقي النجمة بتألم، يقابل ليلي بالآهات كفاية ليلي ما ترحم. بتذكر زماننا الفات وقت في حضرتك نتلم نعاود أجمل اللحظات معاك يا غالي ما بنندم. بكيت يوم وجعتك بالذات بكلفاك دمه وتيتم، بكيت لا من نسيت المات بكاين بنسمع من شم. هناك لو تسمع الأصوات كثيرة شفت بتندم، شالك هادم اللذات وفضل تاني بعدك كم. بقيت أكتب غناك وعيد وبضحك ديما دون إحساس، بدمع لما أمشي بعيد وأمثل عادي جنب الناس. وحاتك من مشيت العيد ببارك وبكتم الأنفاس، وقيف في زاوية وابكي وحيد بكل حرقة ونزيف الدم. وحاتك من مشيت العيد ببارك وبكتم الأنفاس، وقيف في زاوية وابكي وحيد بكل حرقة ونزيف الدم، بكل حرقة ونزيف الدم. يا رب. تحية والتقدير ليك أخونا الشوالي، تحيات وتقدير ليك أخونا المغداد. دي فرصة كانت فرصة صغيرة جدا، نحن ما بنقول اكتفينا من هذا الإبداع ومن البحر المتدفق بكل جميل. مشاهدو مراء البادية، حلقة كانت جميلة جدا في حضرة علي بلة الشوالي وفي حضرة أخونا المغداد حسين. حتى نلتقي في حلقة أخرى من أمراء البادية، دمتم في أمان الله وحفظه. Thank you.